ودور فيها الجبالي. الله، وين الشباب؟ ودور بيها يا الشبالي، ودور بيها، ودور بيها، تخدم عليك وعليها، وهنا ولهي وهنا خير من هي، وطلعت في العقبة والنار شعلة فيه، وهنا ولهي وهنا خير من هي، وطلعت في العقبة والنار شعلة عايشين في المغرب. فيه. قالت لك عاشت المغرب، الأغنية الجزائرية لسليم الهلالي، غناها في 1920، تراث جزائري، عاودها الشاب خالد في 2005، هكذا عادوا المغاربة المراركة يعرفوها وعادوا يصولوا ويجولوا بها في أنحاء العالم ويغنوها على أنها مغربية. هادو الناس نخليكم تقراو واش حاطين في ال profile تاعهم وكيفاش ينظروا لروحهم. ما فهمتش انا، هادو الناس عندهم ادنى احترام لانفسهم ولا ما عندهمش؟ يسرقوا تراث ناس اخرين عيني عينك ويقولوا عليه مروكي. لا حول ولا قوة الا بالله.